السلام عليكم خوتي العزاز، نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. مرحبا بكم واحد العرض جديد. جبت لكم واحد البريطمه فوق السفينه، الطابق الاول، فيها تقريبا 60 متر، كتواجد منطقة اولاد الطيب، مصبغه صباغه الخيال كاملة البريطمه ومشمشها تحت بين بالقرب الحمام البركه. نتمنى الاعجاب ديالكم، ما تدعمونا تحفزونا فضلا ليس امرا. كما كتلاحظوا خوتي العزاز، هذا الصالون وهذا الشرجم ديال الفرصاده. هاد البريطمه راها الفرصاده خوتي، راها مصبغه هاد الخيال كامله، فيها صالون وجوج بيوتا وطواليط وحمام كوزينه. ثمن هوته، ثمن همزه، الله يفتح على الجامع، الله يغني الجامع. وهذا البيت الاول كما كتلاحظوا معنا المشاهدين الكرام ديالنا خوتي العزاز، الشرجم ديالو كذلك على الفرصاده، راها تحت حمام البركه. هذا البيت الاول، installation ديال التلفازه هو هذا كما كتلاحظوا، الثمن فيها ممتاز. هذا البيت الاول. هنا كما لاحظتوا معنا الصالون، الشرجم ديال الفرصاده. وهنا خوتي العزاز كنلقاو البيت الثاني، هو هذا البيت الثاني. هانتوما خوتي المشاهدين الكرام ديالنا، نتمنى كان الاعجاب ديالكم، ما تنساوش تدعمونا تحفزونا فضلا ان شاء الله ديما الجديد. نتوما جالسين ديالكم وانا كنتصرف بلاصتكم. هذا البيت الثاني. كنجيو خوتي العزاز، عزكم الله اكرمكم الله، كنلقاو هنايا حمام وطواليط رومية. حمام هو هذا فيه vasque وطواليط رومية، خصها غير شي تسيقه خوتي المشاهدين الكرام ديالنا. وهنا خوتي العزاز كنلقاو سده كبيرة فوق الحمام والطواليط. وهنا الكوزينة ديالنا، الكوزينة اللي بال cour، يعني بلا ما السيدة ما طلع للسطح، هادي راه ال cour، خصها غير بريطمه شي تسيقه خوتي العزاز. فيها تقريبا شي 62 متر، وهادي cour. نتمنى تكون الامور واضحة مشاهدينا الكرام. هادي الكوزينة ديالنا، هذا راه نطيحو البريطمه، كنجي هنا كنلقاو هادي cour، راه خصها غير شي تسيقه خوتي. ممكن ديرها في مصبانه، الروبين ديالك المسائل ديالك، راه خصها غير شي تسيقه. كنعتذروا مشاهدينا الكرام ديالنا. هاد البريطمه كما قلت لكم اخوتي، الطابق الاول فوق السفلي، فيها شي 62 متر، الثمن 17 مليون قابل للتفاوض. كتواجد منطقة اولاد الطيب العليا، بالقرب من البيم، حمام بركة، مدرسة ابتدائية العليا اولاد الطيب، المسجد، مسجد الرحمة، السوق الأسبوعي، قريبة لمحطة الطاكسيات، طوبيسات. وهنا كنلقاو vasque، vasque اخوتي هو هذا اللي مور الباب، هو هذا اخوتي. بريطمة ديال المسكين، بريطمة ديال الدرويش، الثمن فيها ممتاز. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو ودعمونا حفزونا فضلا ليس امرا. اذا خوتي البريطمة ديالنا هي هذه، حفظكم الرحمن، ونلتقي بكم عما قريب، والسلام عليكم وبركاته.